يعلم الجمهور الكريم أن الجزائر مستهدفة من طرف العالم باش يخرجوا من الدور الأول هذا، ولكن بفضل السيادة الوطنية وقدرة الإله احنا راح نمشوا إن شاء الله. يعني نقولها بكل تحفظ، لأنه لما تشوف المباراة اللي فات والمباراة اللي من هي لعبنا كونتر الحكام وليس كونتر الفرق. لما تشوف عبر الشاشة المنتخب الجزائري تحس باللي منتخب عالمي راه يلعب، ولكن لما تكون مستهدف وين راح تلحق خويا يوسف؟ مستهدف من من أستاذ ناصر؟ يا يوسف مستهدف. هل تعلم بأن رئيس لجنة الفار شكون يوسف؟ هو يحيى حدقة، هو رئيس لجنة الفار في أفريقيا اليوم. هاو خرج لنا لقجع واحد آخر اليوم. هذا مغربي. مغربي، ابحث تلقى هو من المخزن. ثم نزيدوا نحصلوا في المغرب. كل شيء من تحتهم يوسف، هما من يحكمون الكرة الأفريقية. يعني تعادل امام بوركينا فاسو سببه المغرب. ليس بتعادل يوسف، شوف ليس بتعادل ولا ربحنا عند ربي يا يوسف. تقي مولاك لو ماتش هذا كان يروح ب5 ولا ب6 للجزائر. هل ترى لو بيت كيزون ماركي الكل بوركينا فاسو صحيح؟ صحيح، ما يسبي صحيح يوسف. لو كان تتقن مليح كما قال واسمه الحاكم المغربي. ربي يهديك استاذ ناصر. صحيح 200%. ربي يهديني. صحيح 200%. كل الحكام قال لك صحيح. كل الحكام قال لك صحيح. نعم. وما كاينش ضربة جزاء في التلفزيون تاعكم واقع. كاين ضربة جزاء صحيحة. ضربة جزاء واحدة. اتقي الله يوسف. واحدة، الاخرين غير